السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني حاجة تحرق الدم والله يا جماعة، حاجة تحرق الدم. وكولر ده يعني حاجة يعني هو بنسبة 99% كولر يعني خلاص هيودع الأهلي. يعني أنت في ماتش على ملعبك وسط جمهورك الساعة الكاملة وبتدافع. يعني أنت الدقيقة جت عليك الدقيقة 70 ومنزل لي بن شرقي وأكرم توفيق ومطلع الوينجين اللي عندك. طب مين يعني بن شرقي هنا هيلعب ايه؟ هيلعب وينج يمين ولا وينج شمال ولا ايه؟ لاعب وينج يمين. طب مين وينج شمال عندك؟ انت مستني تتلسع جون في اخر دقيقه وبعد كده تنزل لي حسين الشحات وقفشه. يعني حاجه غريبه، يعني حاجه غريبه وموضوع يحرق الدم. واسيا بطوله سهله جدا، فرقه مش شايفه قدامها. سان داونز ما فيه، دي مش سان داونز يا جماعه، ده فريق عادي جدا، فريق في المتناول. تخليه ماسك كرة عليك طول الماتش. الاستحواذ كان 60-30 ولا 60-39. حاجه غم يعني بجد. يعني احنا ضيعنا بطوله سهله. انت متخيل ان انت كده ولا دوري ولا افريقيا ولا كاس ولا رابطه؟ انت كده بالصلاه على النبي انت موسم صفري. ده غير لسه الدوري بقى هنعرف. انت بينك وبين الزمالك نقطتين، يعني انت ممكن كمان ما تلعبش افريقيا السنه الجايه. يعني حاجه حسبي الله ونعم الوكيل. مدرب سيء جدا، الاداره متهاونه بطريقه، عندهم برود اعصاب. بقالنا شهرين بنقول مشوا كولر يا جماعه، مشوا كولر. هاتوا مدرب جعان كوره، هاتوا مدرب جعان بطولات. مفيش. هاتوا مدرب عايز ياخد بطوله. مفيش. عمال كولر مكمل ايه؟ الراجل مش شايف قدامه، الراجل عايز يطلع من البطوله دي اصلا من اول ماتش. الراجل في الدوري وداه في داهيه. ما تمشيه يا عم، ادفع له يا عم الشهرين الشرط الجزائي ومشيه. مفيش اي حاجه. عمالين ندن في خرم ابره. حاجه يعني غم. حرقتوا دمنا وكل الجمهور ده ماشي زعلان النهارده بسبب مدرب عيان بيدافع في ارضه، وسط جمهوره. تضيع بطوله وانت في ارضك وسط جمهورك. والله العظيم انا كنت متوقع هنجيب جون. يعني عارف ضربه الجزاء، مع انها ضربه جزاء صريحه، اللاعب زق الكوره، ياسر ابراهيم فعص وش رجله، ضربه جزاء. انا مش عارف حتى الان الحكم ده ما حسبهاش ازاي. يعني دي بقى اللي قلقتني. عارف انت لو كانت ضربه الجزاء دي اتحسبت وكانت رزعنا جون في الدقيقه 70 كنا هنكسب. كان هينزل تغييرات هجوميه وتلاقي الفرقه هاجمت وضغطت. لكن انا عارف والله العظيم بتفرج على الماتش وقايل للناس اللي بيتفرجوا معايا يا جماعه احنا هنتلسع جون في الاخر بسبب ضربه الجزاء اللي ما اتحسبتش. وفعلا الدقيقه جت 90، ياسر ابراهيم برضه هو اللاعب اللي فاص رجل اللاعب وضربه جزاء عليه ومش عارف احنا كنا بنعترض عليه اصلا. هو اللاعب جاب جون فينا طق. المشكله بقى يعني الغم وحرقه الدم. ياسر ابراهيم بيرفع ايديه. بترفع ايدك على ايه يا ياسر؟ يعني انت بترفع ايدك على ايه؟ يعني تسلل عليك؟ ده انت اللي جايب الكوره، ده انت اللي شاط الكوره في الجول، الكوره خبطت في رجلك وداخله جول. ما انا مش فاهم بقى هو يعني بيرفع ايده على ايه؟ بيرفع ايده ان هي تسلل عليك يعني؟ مش فاهم. ده قانون كوره جديد ده ولا ايه؟ تسلل على المدافع؟ حاجه يعني حسبي الله ونعم الوكيل. ضيعتوا مننا البطوله. إيه نتمنى بقى يعني انا مش عارف نتمنى بيراميدز بقى اللي يكمل. يعني تخيل دلوقتي بنقول نتمنى بيراميدز اللي يصعد نهائي عشان بس يعني حاجه تشرف مصر وتوصل. بيراميدز اللي ممكن ياخد منك بطوله افريقيا وياخد منك دوري، يبقى كده خد منك بطولتين ويلعب على السوبر الافريقي ولسه يلعب كاس مصر. يا نهار ازرق، نهائي كاس مصر. ولو كسب النهارده هيلعب نهائي كاس افريقيا والدوري. ده ايه يا جدعان؟ ده انتوا يعني مش عايز اشتم بطوله كاس افريقيا، كاس العالم للانديه دي بقالنا سنه موسم كامل ضيعناه بسبب 3 ماتشات هنلعبهم في شهر 6. 3 ماتشات. ده احنا بالمستوى دوت اقسم بالله نروح نشيل الطين ونيجي. بالمستوى ده احنا هنشيل زلط ونيجي. 3 ماتشات بطوله في شهر 6 تضيع موسم كامل عشانها؟ تضيع دوري وتضيع افريقيا منك وتضيع كاس الرابطه اللي انت بتلعب بيه على اساس يعني خلاص انت مقفل الدنيا بقى، انت مقفل البطولات كلها. فهتلعب بقى ايه كاس الرابطه كده بالناشئين وتخرج منه ما يلزمكش. انت راجل بقى مقفل البطولات كلها الموسم ده. انت مش واخد ولا بطوله يا بيه. انت طالع من كل البطولات يا بيه.
يعني والله حسب الله ونعم الوكيل. انا بشاير يعني انا بشاير الخروج الغير مشرف ده للمدرب والاداره. للمدرب عشان هو اصلا بيخرف بقاله سنه واحنا صابرين عليه، وللاداره عشان صبرت عليه. ازاي تصبر على كولر وهو عمال يغرقك كده وانت شايف؟ انا مش فاهم انت اكيد يعني مش عشان فلوس. ده هو لو كان كسب اصلا البطوله دي كنت هتديله مكافاه مليون يورو. فانت مش عايز تمشيه عشان مثلا هياخد شهرين اللي هم 500,000؟ اكيد لا، اكيد في حاجه غلط يعني. الراجل ضيع لك دوري وطلعك من كاس رابطه، ما كسبتش فيه ماتش، خسرت من الثلاث فرق، طالع اخر واحد في المجموعه، ويضيع لك دلوقتي افريقيا بسبب ماتش، بسبب تكتيك وطريقه عقيمه. يعني ماشي عملت القصه دي هناك في جنوب افريقيا ورجعت بالتعادل 0-0 عشان انت عمرك ما هتعرف تجيب جون بالطريقه دي، ولو جبت جون هيبقى جون يعني على الله. يعني هتجيب جون بكبيرك، يعني انت لو بالطريقه دي بتلعب اي فرقه بكبيرك هتكسب 1-0 2-0 لو ربنا كرمك بقى وانت ايه يعني مصلي العشاء. لكن انت بالطريقه بالتكتيك ده وبالخطه دي عمرك ما هتكسب يا ابن يعني تنزل يا نهار ازرق، تنزل قفشه وحسين الشحات في الدقيقه 90 يا فاجر. ما تلعب بيهم من الاول، ما تلعب كوره في الاول. الدقيقه 70 جت عليك، نزل الناس دي. خير وسيله للدفاع الهجوم، اضغط، امسك كوره، جيب جون تاني، امن نفسك عشان تبقى قاعد مرتاح. تعمل يعني انا مش عارف اقول ايه والله، حسبي الله ونعم الوكيل. يعني انا مش عارف والله اقول. يلا خير.